إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الثناء كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. أهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد جل جلالك تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت ربنا من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا. فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها سرها وعلانيتها ما علمنا منها وما لم نعلمها. اللهم اغفر لنا ما خفي من ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ما خفي من ذنوبنا وأدم علينا سترك علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من شر الأشرار وكيد الفجار وطوارق الليل والنهار إلا طارق يطرق بخير يا رحمن. اللهم اصلح قلوبنا اللهم اصلح قلوبنا وأصلح أحوالنا ردنا إليك ردا جميلا. نعوذ بك من الهم والغم ونعوذ بك من البخل والجبن ونعوذ بك من ضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وميتة الشهداء والفوز بالجنة والنجاة من النار. إلهنا ومولانا لا إله غيرك فنرجوه ولا مؤمن غيرك فندعوه. أنت ربنا وملاذنا وملجأنا عليك توكلنا برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث. فأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم صب علينا الرزق صبا صبا ولا تجعله كدا كدا. بارك لنا في أموالنا وأعمالنا وأبنائنا وزوجاتنا وذرياتنا واجعلهم يا ربنا قرة عين لنا. أرنا فيهم ما تقر به أعيننا وتنشرح بها صدورنا برحمتك يا
واحفظنا من كل بلاء ووباء، واصرف عنا كل مرض وداء برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وارحم موتانا. اللهم نور على أهل القبور قبورهم، واغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسائر أعمالنا، وأعنا ووفقنا لما بقي من أعمالنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.